السلام عليكم، كي دايرين اخواتاتي حباباتي بنياتي؟ كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ومبروك عواشركم ودخلوا عليكم بالصحة والسلامة والهنا، وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. اللي كتمنى شي حاجة في هاد العواشر الله يجعل ربي سهل عليها فيها يا ربي، وعواشركم مبروكه والصحة والسلامة ان شاء الله وطول العمر يا ربي. واخا جيت متاخرة على سليلو، المهم نشاركوا معكم، قلت اللهم ندير شي فيديو ونشوفكم وتشوفونا ان شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي. اليوم جبت لكم سليلو زوين صحي مقوي ما شاء الله، وكله مقويات، وانتم شاهدوا معايا دابا المقادير اللي غادي نقول لكم في سليلو ديالنا ان شاء الله. بالنسبة لسليلو ديالنا راني مدايراه بالدقيق ديال الشعير، ما كنديروش انا بالدقيق العادي صراحة. المقادير اللي كندير هي هذه، عندي هنايا 6 كيلو ديال القوام اللي عصرتهم. اش فيهم؟ فيهم 2 كيلو ديال اللوز، فيهم 2 كيلو ديال الجنجلان، فيهم 2 كيلو ديال الكاوكاو الاحمر راه حمرته غير صهدته وطحنته بالقشور ديالو، ما كنحيدش القشور ديالو لحقاش البلدي زوين القشور ديالو زوين، هو البلدي داك الاحمر الصغيور هذاك هو اللي درت منه 2 كيلو، ودرت من الجنجلان 2 كيلو عصرته وغير صهدته، واللوز حتى هو البلدي بالقشور ديالو 2 كيلو، يعني عندي 6 كيلو هنا ديال القوام. بالنسبة للجنجلان عندي 4 كيلو، 2 كيلو طحنتها و2 كيلو ها هي بالحبوب ديالها، كنبغيه يكون هذوك القوام شوية مقرمشين. بالنسبة للوز عندي 5 كيلو القوام، 2 كيلو طحنتهم وكيلو ونص هروشته وكيلو ونص خليته صين. هذا غنخليه منه شوية للزين، هذا غنخليه منه شوية تزين. علاش درت 5 كيلو؟ اما هي القوام درت 4 كيلو تاع الجنجلان، ندير 4 كيلو ديال اللوز. لقيتو القوام البنات، عندي 4 كيلو تاع الجنجلان، 2 كيلو طحنتها و2 كيلو لا. عندي اللوز 5 كيلو، 1 كيلو غنخليه تزين و2 كيلو هرمشتها و2 كيلو طحنتها. كاوكاو اللي درت منه 2 كيلو فقط البلدي بالقشور ديالو باش يعطينا منافع. بالنسبة للقرفه عندي 4 البنات، القرفه البلدية عندي 4 ديال النافع و4 ديال حبه حلاوة. بالنسبة للنافع وحبه حلاوة راه غير كنصهد الفران وكنطفيه وكنخليهم في الصهد ديال الفران، راه ما تنشعلش عليهم الفران باش ما يتحرقوش لي ويعطوني المرارة. بالنسبة لهنا للزوينات راه قلت لكم كندير دقيق الشعير اللي ها هو المقلي، راه زوين وصحي ومقوي، درت منه 3 كيلو. ها انتم البنات، ها انتم البنات درت منه 3 كيلو، 3 الباكيات في هاد القوام. هنا الخواتات عندي سكر glacé درت فيه كيلو ونص، عندي كيلو ونص. وهنا عندي 600 غرام ديال الزبدة، صراحة اول مرة غنجرب الزبدة، اول مرة غنديرها. درت 600 غرام، درت نص كيلو زدت عليه واحد طريف هي 600 غرام، واللي بقى غنكملو بزيت العود باش نخلطو ان شاء الله. بالنسبة للقوامه البنات كلشي غنخلطو هنايا بسم الله. غنخلط النواشف هي الاولى باش نخلطهم هما الاولين، عاد باش ندير القوام ديالنا. والله يعطيكم الخير والله يكبر بكم، وشكرا على الكومونتيرات الزوينين ديالكم، وشكرا على اللايكات ديالكم والمتابعة وال partage مع العائلة والحباب، وكنتمنى لكم الخير والسعادة ان شاء الله، ولا يحاشمنا مع اي واحد. بسم الله، الله ييسر لنا والجميع ان شاء الله يا رب. انا كتعجبني ديك التقرميشه في سليلو، ملي كتبقى السلعة شوية مقرمشه بحال هكا كتحسي براسك راه كتاكلها. ما كنبغيش مطحون كامل، كتجيني في شكل كيجيني بحال ما مديراش فيه القوام. كيعجبني ديك التقرميشه باش كتحسي بسليلو راه فيه القوام يعني مقوم. بسم الله. بالنسبة هنا عندي 3 كيلو ديال اللوز، ولاني غادي نخلي شوية للزين، ما غنديرش كلشي، غنخلي قياس شي كيلو. انتم البنات خليت شي قياس شي كيلو مثلا ولا ما لاحقش، غير تزين هكا وصافي. راه يعني المجموع راه درت فيه بحال دابا 4 كيلو هنايا ان شاء الله. نخلط، غندير سكر glacé كيلو ونص. انا عزيز عليا الحلاوة انا عزيز عليا الحلاوة، واخا ما غناكلوش كله كامل ليا، انا غادي شي طلع غير شي كيلو ولا 2 كيلو. ولكن راه الحلاوة زوينة الصراحة، على القياس وصافي، ما يكونش عاوتاني بزاف. راني درت سكر glacé، نتوما كتعرفوا سلو بانه خاصة تخلاط وخاصة تبارك الله السفل. انا غير بغيت نشارك معكم الخواتات، قلت علاش لا ما نشوفكمش وتشوفوني في هاد العواشر. والله يعطيكم الخير ويعطيكم كل ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي في هاد العواشر. ما تنسونيش بواحد ال commentaire اللي يكون زوين بحالكم الغزالات. بالنسبة ضروري كنسمو سليلو ديالنا بقريصه ديال الملح، ضروري نديرو مليحة باش يجينا بنين. عندي الزوينات راه ما قلتش لكم في الاول، عندي جوج كوزات صهدتهم حتى هما في الفران، حتى سخنتو وطفيتو ودرتهم وطحنتهم. الكوزه كتجي يا سلام. هنا الزوينات عندي معلقه كبيرة ديال المسكه الحرة، معلقه كبيرة ديال المسكه الحرة. تصوروا البنات ملي كنتعطل عليكم في الفيديوهات، ملي كندير شي فيديو كنكون تالفه تنكون تالفه، كنكون بحال شحال هذا ما تصورت، صافي كنتلف على كل شيء، كنقول كيفاش غادي نبدا. ولا لا حاشمنا ان شاء الله. بالنسبة لهنا درت النافع وحبه حلاوة والقرفه، يعني النواشف كاملة درتها هنا. خاصني نخلط مزيان عادة باش غادي ندير داك الجنجلان وكاوكاو واللوز اللي مديرين صافي. وديك الساعة راه برا راه ما نخلط. راكم عرفتوا سليلو تبارك الله راه تيبغي المجهود ما شاء الله. ايوا باش القوام تنسجم مع بعضياتها وشي يطلق في شي ما شاء الله. ايوا باش يجينا سليلو يا سلام ما شاء الله، اللهم بارك ودخلوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي هاد العواشر. واللي كتمنى شي حاجة الله يسهل عليكم فيها يا الزوينات يا الغزالات. دابا غادي ندير النواشف البنات تبارك الله. هاد 6 كيلو ديال القوام، هادي 6 كيلو ديال القوام كلها غادي نديرها. بسم الله ما شاء الله. ايوا يا الزوينات اش غنقول لكم، ما نكذبش عليكم دابا ونقول لكم غادي نبدا نخلط هكا. هنا غادي ندير نص كيلو ديال الزبدة، 600 غرام ديال الزبدة، وغادي نزيد زيت الزيتون وصافي. غادي نبدا نخلط لحقاش ما نكذبش عليكم البنات ونقول لكم غادي نبدا نخلط هكا بالزيف ديالي وبالكميم ديالي ورا برا. سلوك يبغيت ليك. دابا غادي نكب زيت العود قدامكم ان شاء الله، وغادي نفرش واحد المنطه هنا في الجرده، وغادي ندلك مزيان، وديك الساعة غادي نحيد نقاد حوايجي عاوتاني ونرجع معكم ملي نخلطو ان شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي. قبلوا عليا. هنا غادي يهز لي كاع قياس شي ايطرون جوج ايطرون ان شاء الله. داكشي اللي هز ليا ديال سليلو ديال الزيت غنوريه لكم. ها نتوما البطاقة راه وريتها لكم. زيت الزيتون انا صراحة به باش كنديرو، وبدقيق الشعير باش كيجيني سليلو صحي. يعني الانسان كيضل صايم وضل، الا ضربت غير طبيسيل في الفطور ولا في السحور تبارك الله كيعطيني واحد القوة. يعني خاصنا ناكلو شي حاجة صحية، هادشي اللي كاين. خاصو يكون سلو نيت مقوم على حقو طريقو. العواشر هذا عرفتو رمضان تيبغي شوية الطاقة ويبغي شوية المجهود، والمجهود هو اللي غندير انا دابا. وانا غنرجع معكم ملي غادي نخلط الغزالات. المجهود اللي فيا درتو في هذا البانيو. واخا انا ولفت على حساب اللحسه وداكشي، يعني سليلو عندي عادي لا في التحمار ولا داكشي ديالو ساهل. درت فيه يومين ما شاء الله. لحقاش سبحان الله عندك هادشي ديال اللحسه ودابا سلو ملي خدمتو جاني ساهل، حيت هادشي ولفت وانا يوميا خدامه فيه، يعني يدي تلقات عليه سبحان الله الحمد لله واللهم لك الحمد. ولاني ما غنقولش لكم البنات، ما غنقولش لكم التعليقه اللي جابها سليلو ديالنا. شوفوا يا الزوينات جا معلك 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 ما شاء الله اللهم بارك. شوفوا يا الزوينات وجا مقوم. راه القوام اللي عطيتكم راكم شفتوا ما شاء الله كيفاش غادي يجي سليلو، جا مقوم ومعلك ما شاء الله. شوفوا يا الزوينات يا الغزالات صراحة راه مبيوع، والله الا مبيوع. هذا راه ما شيط ليا منه والو، شيط ليا منه غير شي كيلو ولا كيلو ونص ولا اللي قسم الله. انا غادي نفرقوا على البطاطات، واخا ما جبتش البطاطات بزاف، ولكن هادشي اللي عندي راه غادي نعمرو ان شاء الله، واللي قسم الله مرحبا به والله يسر لكم. تسناو البنات. بالنسبة لزيت الزيتون ها نتوما راه قياس شي اطرونس هكاك، ها نتوما قياس شي اطرونس اللي يهز ليا، ما هش ليا بزاف، لحقاش تبارك الله مع ديك التعليكه ديال الجنجلان واللوز وكاوكاو راه تبارك الله عطاني ما شاء الله اللهم بارك. جمع لك البنات، ما شهيتكم ما شهيتكم والله الا معلك وزوين زوين زوين تبارك الله ومقوم، كتحسي بانك كتاكلي شي حاجة نيت ما شاء الله اللهم بارك. وحتى زيت الزيتون راه ما هش ليا بزاف، والقوام راه هاز. وكنشكركم يا الزوينات يا الغزالات على اللايكات ديالكم، وما تنسونيش ب commentaire يكون زوين بحالكم في هاد العواشر يزيدني واحد الطاقة. والله يدخل عليكم هادشي بالصحة والسلامة. انا غادي نديرو في ال moule وغنعمر واحد البريريداتاي وغادي نرجع معاكم. ايوا يا الغزالات يا الحبيبات يا الكبيدات، انا وجدت سليلو ديالي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الا في الذوق لا في الذوق ما شاء الله، ولا في النكهة ولا في التعليكه البنات. ها انتم شوفوا تبارك الله جا واحد النكهة ما شاء الله، ما نقولش لكم تبارك الله جا معلك. الله يعطيني الصحة. نشكر راسي. ما تنسونيش بواحد الاشتراك يكون زوين في هاد العواشر، الله يعطيكم الخير. ودابا راني وجدت واحد البريد انا وليداتي في هاد الكاسكروط، ما غادياش نقول لكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ايوا نشربوا عليه شي كويس مكشكش على حقه طريقه ولا لا. ايه واش كيبغي سليلو؟ كيبغي شي كويس يكون على حقه طريقه. ايوا هاد الكاس كنهديه لكم البنات، كنهدي لكم هاد الكويس، وكنهدي لكم الورد والزهور والياسمين والصحة والسلامة وكل ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. والله يعطيكم الخير ويعطيكم كل ما تمنيتو في حياتكم وهاد العواشر. عافاكم بارطاجيو ليا هاد الفيديو وديروا لي واحد ال like، ديروا لي واحد ال commentaire زوين بحالكم يا زوينات. انا عارفاكم نتوما كاملين اللي متبعيني غزالات وزوينات، علاش الكومونتيرات ديالكم تيعاونوني وتيحفزوني وتيرجعوا فيا واحد الطاقة يا الغزالات يا الكبيدات. موحي عليكم وبسلامه عليكم، وقبلوا على هذا الفيديو وشاركت معكم الطابله ديال رمضان ديالنا ان شاء الله بالصحة والسلامة. دايزو الكلام.